بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله تبقوا بصحة وخير وعافية يا رب. هقول لكم النهاردة انا دايما بتكلم في كل فيديو عن الامراض المناعية. كل الامراض المناعية ليها علاج، مفيش حاجة اسمها مرض مزمن ابدا، ده احب اقوله في اول الكلام. وبعدين اللي اقول لكم عليه كلها حاجات من الطبيعة. جربوا هتخسروا ايه؟ مش هتخسروا حاجة. هكلمكم عن الصدفية او الاكزيما. اولا هي مرض مناعي بس ليه علاج. اي مرض مناعي ليه علاج، هو مش مرض جلدي. انتوا دايما بتدهنوا الجلد وبيروح بس بيرجع تاني. النهارده هنعمل الجلد، هندهن الجلد ونعالج من جوانا، من الجهاز الهضمي. هي مش مشكلة جلدية، هو ناتج عن نقص المناعة. ازاي نقوي مناعتنا وفي نفس الوقت نتخلص تماما من الإكزيما أو الصدفية. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة فيتامين دي. كل الناس تقريبا، أنا كنت واحدة من الناس من 2.5 سنين كان عندي نقص، كنت بخاف من الشمس أصلا، فكان عندي نقص جامد قوي في فيتامين دي. أنا بتعرض للشمس يوميا. لو مش هتقدروا تتعرضوا للشمس خدوا فيتامين دي 3 او زيت كبد الحوت غني. ومهم قوي قوي في الصدفيه والاكزيما او الاكزيما زيت كبد الحوت. ليه بقى؟ احنا النهارده هنركز كمان على فيتامين ايه. فيتامين ايه ده فيتامين اي. ليه بقى؟ لان فيتامين ايه واي مهمين جدا للجلد جدا. هناخده في زيت كبد الحوت، موجود فيتامين ايه وفيتامين دي واوميجا 3، التلاتة موجودين في زيت كبد الحوت. السمسم، هاتوا السمسم الابيض اطحنوه في البيت، حطوا عليه زيت الزيتون بقى طحينه، متجيبوش الطحينه من بره، كلوه اندغوه، حطوه في اكلكم، حطوه في السلطه. السمسم فيه كالسيوم، احنا محتاجين لكل الفيتامينات، محتاجين للزنك. الزنك موجود في البيض، موجود في لب القرع. واهم حاجه في كل ده كل اللي انا قلته مهم. اهم حاجه الصيام المتقطع. لو دورتوا هتلاقوا ان الصيام المتقطع بيشفي من كل الامراض المناعيه، وانا واحده من الناس. انا شفيت من السكر نوع التاني بالصيام المتقطع، وكان عندي حساسيه صدر وضغطي عالي وحالتي بالبلة. الحمد لله ربنا شفاني. يبقى فيتامين د، فيتامين اي، زيت كبد الحوت طبعا مهم قوي. السمسم، هناكل خضروات وخصوصا الخضروات الورقيه. زبده جوز الهند، زبده جوز الهند هايله، هتاكلوها. وزيت جوز الهند مع زيت فيتامين اي هندهن بيه اماكن الاصابه. انا عارفه ان هو مرض مؤمن ومحرج، لان الناس رخمه بتقعد تبص على الاماكن اللي فيها بس ما تهتموش بحد، اهتموا بصحتكم بنفسكم. ان شاء الله لو اتبعتوا الخطوات اللي انا بقول لكم عليها دي، والله ربنا هيشفيكم وهتتعافوا وهتدعوا لي. اتحركوا، اعملوا رياضه لتنشيط الغدد الليمفاويه. وعايزين نقوي جهاز المناعه جدا، عايزين نقويه. نبدا بالصيام المتقطع والاكل الصحي. طبعا هنمنع السكريات، لان السكريات هي اللي بتدمر جهاز المناعه. دايما اقول لكم السكر هو السم. هنتبع خطه العلاج. هي ممكن تاخد وقت شويه معاكم، لكن ان شاء الله هتخفوا. انتوا عمالين تاخدوا ادويه ما بتخفوش، بتدهنوا دهانات وبترجع تاني. بالصيام المتقطع نصوم 16 ساعه، منهم ساعات النوم. قبل النوم مثلا بساعتين 3 4 نمنع الاكل، وبرده بعد ما نصحى نمنع السكريات، نمنع النشويات والفاكهه لغايه ما نخف. يعني بعد ما تخفوا ان شاء الله وتشفوا وجهاز المناعه بتاعكم يبقى قوي جدا، باذن الله هترجعوا تاكلوا كل حاجه طبعا ما عدا السكر. السكر ده سم. فيتامين سي، فيتامين سي مهم قوي لتقويه المناعه. قووا المناعه
مش هتخسروا حاجه لما مناعتكم تبقى قويه. يعني انا مناعتي قويه لدرجه اني اقسم بالله بقالي اكتر من سنتين دلوقتي ما جالي نزله برد. بالله انا بقول لكم عليه ده انا عملته مع نفسي. قووا جهاز المناعه، اتحركوا، امشوا، بلاش التوتر والقلق، لان عاده الامراض المناعيه بتيجي من الصدمات والقلق والتوتر والخوف. حاولوا تاخدوا نفس عميق وتكتموه 10 ثواني، تعدوا ل10 تاخدوه بالانف وتطلعوه من الفم. ده بيقوي قوي قوي جهاز المناعه، الاكسجين يملى الرئه ويروح للمخ ويهدي التوتر قوي. الصلاه بخشوع، ايا كانت ديانتك صلي بخشوع. الصلاه بخشوع بتخلي النفس مطمئنه. جربوا حبايبي، جربوا الطبيعه، وبلاش الوهم اللي انتوا عايشين فيه ان الامراض المناعيه ملهاش علاج. الامراض المناعيه كلها ليها علاج. بيهمونا بكده شركات الادويه والاطباء عشان نفضل مرضى، وهم يغتنوا زياده وزياده. الا بقى اذا كان في حد عنده ضمير، ودول نادرين جدا. فاحنا هنعمل الخطوات اللي انا قلت لكم عليها دي. قوي جهاز المناعه بتاعتك، ادهنه من بره بزيت جوز الهند وزيت وفيتامين اي، زيت فيتامين اي. واهتموا بالصيام المتقطع، عشان الصيام المتقطع هو اللي هيرفع لكم المناعه ان شاء الله. ما تعيشوش في وهم، ده خدعه. الامراض المناعيه دي خدعه، مفيش امراض مناعيه، كلها بتيجي من اكلنا ومن شربنا. نقص فيتامين او نقص معدن بيجيب لنا الامراض. وان شاء الله تخفوا وتدعوا لي تشفوا باذن الله، وتدعوا لي وتشتركوا في القناه وتعملوا لايك وتشيروا الفيديو. اهم حاجه عندي تشيروا الفيديو، لان في ناس كتير بتتألم والاطباء بيتسلوا عليهم عشان ياخدوا فلوسهم، ويا ريت بيشفوهم. واشوفكم على خير ونصيحه جديده باذن الله.